صحاب الماطر اللي بقاو يبرزطوا لينا كرنا هنا بالليل. اش قال الكر الزمن بوكم راسكم يا ولاد القحاب. زيادة اللور، الله ينعل لكم الوالدين. نفر النفر اش خلاو ولد القحبة، تلقيه هو خارج فينا ولد القحبة غادي فين؟ الله ينعل الوالدين الزامل بوكم يا ولد القحبة. ولكن مزيان مرة مرة تنتلاقاو مع النيت شي دعيوة زوينة، نلقاو القحبة مشتت في الطريق ولا داخل في شي حيط ولا فهمتي، تندوزو على داك ال plan فهمتي، تعجبنا حتى حنا الحال، تنبقاو نشوفو القحبة مو مطردق ليه راسو صافي. كاين اللي القحبة مو ما تلقاش لا روح لا تلعبة، وكاين اللي تلقيه فيه الروح ود القحبة تيبقى ينين. هذيك النين هذيك هي اللي حنا عزانا هنا، تتسقي القلوب هذيك فهمتي. الله ينعل لكم الوالدين ولاد القحبة.